أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا. سبحان الله. ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا. نورا نهدي به من نشاء من عبادنا. وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. صراط صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض. ألا إلى الله تصير ألا إلى الله تصير وكذلك أوحينا إليك روحا من
माशाअल्लाह कहिए
صراط صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصير صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصير وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها وقال الإنسان ما لها إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث يومئذ
ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. صدق الله.